مالتهم، سحب نفط من الصوبات اللي عندهم بدولكه، رجع صعد اللي فوق ودار على وجهها وعلى جسمها وشعل بيها النار وحرقها، ونزل كأنه شيئا لم يكن، والبنية جاي تحترق فوق وميتة. نزل هو روحه نايم، ما يقارب 2 إلى 1.5 ساعة، هو البنية جاي تحترق فوق وجثة البنية جاي تحترق فوق وهو مسوي روحه نايم. اجى ابوه، سلم على ابوه، يفتعل افكار انه دا يشم ريحه حرق بالبيت وريحه مال شي يحترق او شعواط. بعد التفكير الاجرامي بباله، وظل يدور على اساس انه دا يشوف وين سبب الحريق. طب المخزن، طب غرفته، طب غرفة ابوه، الى ان صعد للسطح وصاح: يابا يابا، زوجتي حرقت روحها، تعال الحق. ابويا صعد، وابويا كان نبه بهاي السالفه وقال لي: انزل جوا، مالك شغل. اثناء العياط اللي صار.